الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب العالمين وإله المرسلين، وقيوم السماوات والأراضين. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المبعوث بالكتاب المبين، الفارق بين الهدى والضلال والغي والرشاد والشك واليقين. أنزله لنقرأه تدبرا ونتأمله تبصرا ونسعد به تذكرا، ونحمله على أحسن وجوهه ومعانيه، ونصدق به ونجتهد على إقامة أوامره ونواهيه، ونجتني ثمار علومه النافعة الموصلة إلى الله سبحانه من أشجاره، ورياحين الحكم من بين رياضه وأزهاره. فهو كتابه الدال عليه لمن أراد معرفته، وطريقه الموصلة لسالكها إليه، ونوره المبين الذي أشرقت له الظلمات، ورحمته المهداة التي بها صلاح جميع المخلوقات، والسبب الواصل بينه وبين عباده إذا انقطعت الأسباب، وبابه الأعظم الذي منه الدخول فلا يغلق إذا غلقت الأبواب، وهو الصراط المستقيم الذي لا تميل به الآراء، والذكر الحكيم الذي لا تزيغ به الأهواء، والنزل الكريم الذي لا يشبع منه العلماء، لا تفنى عجائبه ولا تقلع سحائبه ولا تنقضي آياته ولا تختلف دلالاته، كلما ازدادت البصائر فيه تأملا وتفكيرا زادها هداية وتبصيرا. فهو نور البصائر من العمى، فهو نور البصائر من عماها، وشفاء الصدور من أدوائها وجواها، وحياة القلوب ولذة النفوس، وحال الأرواح إلى بلاد الأفراح. والمنادي بالمساء والصباح: يا أهل الفلاح حي على الفلاح. فالصلاة والسلام على من نزل عليه وقام بالدعوة إليه، ورضي الله عن آل بيته الأطهار وعن صحبه الأخيار، وعلى من سلك سبيلهم واستنار بنور الإسلام واستمسك بهدى القرآن وتابع الرسول الخاتم صلى الله عليه وآله وسلم. ثم أما بعد، فيا أحبة لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، هكذا يتجدد اللقاء، ومع اللقاء الثاني بين يدي هذه المقدمة، بين يدي تفسيرنا لكتاب ربنا القرآن الكريم والذكر الحكيم. أسأل الله تعالى أن يبارك في الأعمار حتى نتم بيان وشرح وتفسير كلام ربنا، اللهم آمين. وفي بداية هذا اللقاء إخوة الإيمان والإسلام، أحييكم بتحية الإسلام: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، اللهم آمين. أحبتي في الله، في اللقاء الماضي تكلمنا عن كيفية التعامل مع القرآن الكريم، وعن منزلة كلام ربنا عز وجل، وعن شرف هذا العلم المتعلق بتفسير القرآن الكريم. وكما نعلم جميعا أن شرف العلم وجلالته منوط بشرف مادته وموضوعه، وأعظم المواد وأجل المواد كلام الله عز وجل. فعلم التفسير
من أشرف وأجل العلوم على الإطلاق. بينا هذا في اللقاء الذي مضى، وفي هذا اللقاء نواصل ما بدأناه، فما زلنا مع المقدمة بين يدي التفسير. في هذا اللقاء سوف نتعرف على معنى كلمة القرآن لغة وشرعا، ونتعرف على أول ما نزل من القرآن الكريم ومن نزل بالقرآن من ملائكة الرحمة. فأقول وبالله التوفيق. أولا تعريف القرآن في لغة العرب. القرآن في اللغة العربية مصدر قرأ بمعنى تلا، مصدر قرأ بمعنى تلا، أو بمعنى جمع، أو بمعنى جمع. تقول قرأ قرأا وقرآنا، كما تقول غفر غفرا وغفرانا. فعلى المعنى الأول أي بمعنى تلا يكون مصدرا بمعنى اسم المفعول، أي بمعنى متلو، بمعنى متلو. وعلى المعنى الثاني بمعنى جمع يكون مصدرا بمعنى اسم الفاعل، أي بمعنى جامع لجمعه الأخبار والأحكام. ويمكن أن يكون بمعنى اسم المفعول أيضا بمعنى مجموع، لأنه جمع في الصدور وفي المصاحف. هذا عن معناه في لغة العرب، إما أن يكون بمعنى تلا ويقصد به اسم المفعول أي المتلو، وهو كلام الله عز وجل المتلو، وإما أن يكون بمعنى جمع مصدر بمعنى اسم الفاعل أي جامع، لأنه جمع الأحكام والأخبار. أو يأتي بمعنى أيضا اسم المفعول من جمع بمعنى أنه مجموع في صدور الرجال وكذلك في المصاحف. هذا عن المعنى في اللغة. فماذا عن معنى القرآن في الاصطلاح أي في الشرع؟ يعرف القرآن في الشرع بأنه كلام الله تعالى المنزل على رسوله صلى الله عليه وسلم وخاتم أنبيائه محمد صلوات ربي وتسليماته عليه، المبدوء بسورة الفاتحة، المختوم بسورة الناس، المتحدى به، المتعبد بتلاوته باللفظ العربي المبين بين دفتي المصحف. التعريف مرة ثانية. يعرف القرآن شرعا بأنه كلام الله تعالى المنزل على رسوله وخاتم أنبيائه محمد صلى الله عليه وآله وسلم، المبدوء بسورة الفاتحة والمختوم بسورة الناس، المتحدى به، المتعبد بتلاوته، نزل باللفظ العربي المبين بين دفتي المصحف. هذا تعريف القرآن في الشرع، فهو كلام الله تعالى منزل على خاتم الأنبياء والرسل محمد صلى الله عليه وآله وسلم، مبدوء بسورة الفاتحة ومختوم بسورة الناس. هذا الكلام العظيم كلام الله تعالى متحدى به. كلنا يقرأ القرآن. عندما نزل القرآن الكريم تحدى الله عز وجل بهذا القرآن العظيم، والتحدي باق إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فالله تعالى تحدى العرب أولا عند نزول القرآن، والتحدي قائم للبشرية جمعاء أن يأتوا بمثل هذا القرآن. ولذلك قال تعالى: قل
إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. وكلنا يقرأ في سورة البقرة مع أول نداء على مائدة القرآن ينادي الرب جل وعلا قائلا: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. ثم تأتي الآية التالية فيقول الله تعالى: فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. فالقرآن متحدى به. هذا الكتاب العظيم كلام الله عز وجل المتحدى به المتعبد بتلاوته، فنحن نتعبد ربنا جل وعلا بكلامه جل وعلا. في الصلوات نقرأ القرآن ونتعبد أيضا بقراءة القرآن وذكر الله عز وجل. هذا القرآن باللفظ العربي المبين بين دفتي المصحف، وما دام القرآن باللفظ العربي المبين فلن يستطيع أحد أن يفهم القرآن ومقاصد القرآن إلا إن كان متقنا للغة العرب. فمن أراد فهم القرآن وفهم سنة النبي الأمين فلا بد أن يكون على علم بلغة العرب. وعلى ذلك وأنتم في دول الغرب معظم التراجم للقرآن إلى اللغات الأخرى لا تؤدي معاني القرآن، هي تقرب فقط الفكرة أو المعنى، إنما علشان تشعر بجمال القرآن وعظمة القرآن ودقة القرآن وبلاغة القرآن وإعجاز القرآن لابد أن تكون على علم بلغة العرب، لأن القرآن نزل بلسان عربي مبين. ومن هنا نجد أن مخططات أعداء الإسلام في كل زمان ومكان تنصب على اللغة العربية. لماذا؟ لأن الأمة إن فقدت لغتها فقدت هويتها، لأنها لم تفهم القرآن ولم تفهم السنة، فيكون الضياع ويكون الذل والهوان. لذلك معظم دول الاستخراب العالمي لا كما تسمونها أنتم الاستعمار، فالاستعمار جاء من العمران، إنما هي استخراب. معظم دول الاستخراب العالمي عندما دخلت بلاد الإسلام كان الهدف الأول إيه؟ القضاء على القرآن، القضاء على لغة العرب. فكثير من الدول للأسف تركت لغتها لغة القرآن، وتجدهم ما شاء الله الكثير قد يجيد أكثر من لغة من لغات الغرب ويتكلمها بطلاقة، ولكنه لا يحسن أن يتكلم جملة واحدة باللغة العربية صحيح. إنما في اللغات الأخرى متقن، يتقن الفرنسية، يتقن الإنجليزية، يتقن الألمانية، لكن لغة العرب سبحان الله إن تكلم بجملة واحدة صواب يعني أنجز. وذلك مشكلة خطيرة جدا وعار على المسلمين في كل زمان ومكان أن يتخلوا عن لغتهم، عن لغة القرآن الكريم. فأعجب بهؤلاء الذين أتقنوا لغات الغرب كيف ما أتقنوا لغة القرآن الكريم. بل من عموم البلوى أن نسمع أن في دول الغرب من يتباهى أن أولاده يتكلمون اللغة الغربية ولا يحسن العربية. يعني بيجوا من بلاد المغرب وبلاد المشرق إلى دول الغرب، الأولاد اتولدوا هنا أطفال، هو بيتباهى أن إنه بدأ يتكلم الألمانية مثلا أو يتكلم الفرنسية مثلا. يقول لك إزاي أرجع البلد في زيارة وابني ما بيتكلمش اللغة الألمانية أو اللغة الفرنسية، ده عار. إنما العربية مش مشكلة. ودي مصيبة خطيرة جدا يجب على الآباء أن يفطنوا لها. فلله الحمد والمنة، يعني الوسائل متعددة في دول الغرب للاهتمام بلغة القرآن. في معظم المراكز الإسلامية موجودة مدارس تعليم اللغة العربية،
فنهتم إن أولادنا يكونوا مسجلين في تلك المدارس. كذلك تحفيظ القرآن الحمد لله في كثير من مراكز الإسلام في دول الغرب، فنهتم إن أولادنا يتربوا على مائدة القرآن صغارا حرصا على الهوية الإسلامية، لأن المسلم الذي يفقد لغته يفقد هويته، لأن اللغة هي النبع الصافي لفهم القرآن، فإن تركتها فلن تفهم القرآن وستبتعد عن هدي الإسلام. فمن هنا يا جماعة مهم جدا الاهتمام باللغة العربية خاصة لأبنائنا. هتقول بقى احنا خلاص، البعض يقول لك بعد ما شاب ودوا الكتاب. أيوة يا سيدي والله، بعد ما يشيب يودوا الكتاب، وسيبك من اللفظات المثبطة للهمم دي. رضي الله عن الإمام أحمد كان يقول: مع المحبرة إلى المقبرة، حتى وإن شاب رأسك مثل حالي كده والشيب عليك وسقطت الأضراس، ما زال فيه إن شاء الله فرصة تتعلم وتحاول تتعلم. ويمكن الحمد لله عندنا نماذج مضيئة اهي، شوف كبار سن ما شاء الله وبيشاركونا في الامتحانات والاختبارات. يعني الفرصة ما ضاعتش أبدا إنك تتعلم الشرع وتتعلم لغتك. فاوعى يعني تسمع لمن يثبتون الهمم، يقول لك يا سيدي تعلم اللغة وانت صغير، دلوقتي خلاص كبرنا، دلوقتي خلاص شبنا يا عم الشيخ، اتعلم ايه؟ يقول لك لا حبيبي الله يرضى عليك، ما زالت الفرصة باقية. مع المحبرة إلى المقبرة. يعني علماء السلف ما كانوا يعرفون هذه النعرات المثبطة، بل بالعكس تجدهم كثير من علماء السلف ما حصل العلم مثلا إلا بعد سن 30 بدأ يحصل العلم بعضهم، وأصبح إماما يعلم الناس أو يعلم العالم. أنت بتسمع كده اللي يقول لك لا يأس مع الحياة، صح كده؟ ولا إيه؟ ولا حياة مع اليأس. تسمعوا الجمل دي؟ لا يأس مع الحياة ولا حياة مع اليأس. فعلا يا جماعة المسلم ما يعرف اليأس، يجتهد، لأن الله تعالى يقول: إنه لا يأس من روح الله إلا القوم الكافرون. إذا لابد من الاهتمام باللغة العربية، لابد من الاهتمام باللغة العربية. ولا أريد أن أقول لك كما قال أحد علمائنا حفظهم الله: عار عليك أن تتقن لغة ولغتين وثلاثا من لغات الغرب ولا تتقن لغة القرآن، عار عليك. أديني قلتها لك، عار عليك حقيقة، عار على المسلم الذي أتقن لغات الغرب ويفتخر بذلك ويتباهى ألا يتقن لغة القرآن الكريم، لأن ربك جل وعلا سائلك يوم القيامة في قبرك تسأل عن ماذا؟ هل تسأل هل أتقنت اللغة الألمانية أو اللغة الفرنسية أو اللغة التركية ولا اللغة اللوكسمبورجية؟ هتسأل من ربك وما دينك ومن الرجل الذي بعث فيكم. من ربك؟ ولن تستطيع أن تعرف ربك معرفة صحيحة إلا من خلال القرآن وسنة النبي العدنان الشرع. فكلام الله تعالى دليل على الله لمن أراد أن يعرف الله. هذه كلام الله عز وجل، وصفات الله موجودة في القرآن. كذلك السنة: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى. فأعلم الخلق بمراد الحق جل وعلا هو النبي محمد، فلا بد من التعرف على السنة، ولا سبيل لمعرفة السنة إلا من خلال اللغة العربية. واضح؟ من ربك وما دينك ومن الرجل الذي بعث فيكم. هنا تظهر أهمية اللغة العربية، مقياس للهوية المسلمة. لابد أن تكون متقنا للغة القرآن. للغة إيه؟ القرآن. هذا عن تعريف القرآن شرعا. قال الله تعالى: إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا.
سورة الإنسان الآية 23. وقال الله تعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقد حمى الله تعالى هذا القرآن العظيم من التغيير والزيادة والنقص والتبديل، حيث تكفل سبحانه وتعالى بحفظه، فقال: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. سورة الحجر الآية 9. الله جل وعلا تكفل بحفظ كتابه، بحفظ كلامه من التغيير والتبديل والتحريف، لأن الله جل وعلا اختبر الأمم السابقة في حفظ كتبهم ففشلوا، فبدلوا وغيروا وحرفوا الكتب. والقرآن هو الرسالة الخاتمة المهيمن على جميع الكتب قبله، فتكفل الله عز وجل بحفظه، فقال: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال المفسرون: والذكر تشمل القرآن وتشمل سنة النبي لأنها من الذكر صلى الله عليه وآله وسلم. فالقرآن محفوظ بحفظ الله، والسنة محفوظة بحفظ الله عز وجل. ولذلك ما كاد كائد للقرآن أو السنة إلا وباء بالفشل والخسران العظيم. كل من رام أن يطعن في القرآن عاد بالخسران، وكذلك كل من رام أن يطعن في سنة النبي محمد عاد بالخسران. يرحمك الله. فالله جل وعلا تكفل بحفظ كتابه. والعجيب سبحان الله عندما تنظر إلى الواقع الذي نعيشه نرى أن الله جل وعلا قد يسخر الكافر في حفظ كلامه وفي حفظ سنة النبي. الكافر يسخر لخدمة القرآن والسنة. كيف ذلك؟ نرى أحيانا بعض المصاحف مكتوبة كده بماء الذهب، تقرأ عن الطباعة والصناعة فين؟ يقول لك في الصين مثلا. الصين دي دولة فيها الإلحاد وفيها كذا ويعمل لك إيه؟ يعمل لك قرآن بغلاف معين بدقة معينة. سبحان الله. ومش بس كده، يجي أعداء الإسلام يطعنوا في الإسلام، صح كده؟ وتكثر الطعنات، وفجأة يكون الطعن سبب دخول الكثيرين من غير المسلمين في الإسلام. كما تقول أنت: رب ضارة نافعة. لأن القرآن قال هذا: إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون. ثم إيه؟ يغلبون. انظر كده الأحداث العظيمة اللي مرت علينا كان فيها طعن في الإسلام وسنة النبي محمد، وانظر إلى العاقبة. بعد منها حصل إيه؟ بعد منها حدث إيه؟ يعني بعد أحداث سبتمبر والطعنة الشرسة على الإسلام ووصف المسلمين بالإرهاب وما شابه ذلك، إيه اللي حصل بعد كده؟ يقول لك إن طبعات المصحف في أمريكا نفدت، وطلبوا ما يقرب من 45,000 نسخة مترجمة عن الإسلام وعن القرآن، ودخل آلاف مؤلفة في دين الله رب العالمين. ويمكرون يمكر الله والله خير الماكرين سبحانه جل وعلا. ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. فسبحان الله، الله تكفل بحفظ كتابه، فقد يسخر الله جل وعلا غير المسلم لخدمة الإسلام. لخدمة إيه؟ الإسلام. ودي اسمها سنة التدافع. وسنة التدافع في كون الله سنة لا تتغير. الدفع ده يا جماعة في خل الإسلام والمسلمين، وفي عظمة لكل من انتسب لهذا الدين. سبحان الله. فسنة التدافع بين الحق والباطل دي مهمة جدا، سنة ربانية بحكمة الله جل وعلا. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض. يبقى صلاح الأرض في سنة إيه؟ التدافع. سنة التدافع، لأن الحركة زي ما أنتم تقولوا بركة.
الماء الراكد بيحصل له ايه؟ عفن ونتن. انما الماء المتحرك ماء متجدد، فسنة التدافع بتجدد وبتصلح الدنيا. سبحان الله. فالله جل وعلا تكفل بحفظ كلامه جل وعلا وبحفظ سنة نبيه صلى الله عليه وآله وسلم. ولذلك مضت القرون الكثيرة ولم يحاول أحد من أعدائه أن يغير فيه أو يزيد أو ينقص أو يبدل إلا هتك الله ستره وفضح الله أمره. لما حاولوا كده يعملوا قرآن جديد بعد أحداث الخليج وما تلاها وقال لك الفرقان الحق، حاولوا يغيروا ويبدلوا، إيه اللي حصل؟ باءت محاولتهم بالفشل وبدأ الناس غير المسلمين يتساءلون. سبحان الله. وأذكر مرة أن بعض أعداء الإسلام حاولوا تغيير نقطة في كلمة في القرآن، نقطة، عشان نقول حرف، نقطة، يغيروا نقطة، فتم كشفها بداية. لأن القرآن يا جماعة محفوظ في صدور الرجال. سبحان الله. ده الأعجب من ذلك يا جماعة من إعجاز القرآن إن أنت حتى لو لم تحفظ القرآن تيجي تصلي مثلا خلف إمام، الإمام بيقرأ وغلط، تحس إنه غلط وأنت لا تحفظ هذه السورة. سبحان الله. لأن ده كلام الله، يبقى بيقرأ الإمام تحس إنه غلط، الكلام ده مش مرتب أبدا، في حاجة كده غلط لو غلط يعني أو ساب آية أو كذا. فده من عظمة القرآن. الله تعالى تولى حفظه بنفسه جل وعلا، فنجده في صدور الرجال محفوظا وبالقراءات المتعددة وباللهجات المتعددة. سبحان الله العظيم. وكل ما تزيد الطعنات على الإسلام كل ما يزيد الاهتمام بالقرآن والسنة. يعني شفنا من فترة كده يجيب لك طفل من الجزائر عمره 4 سنين يحمل القرآن، مش بس كده، كمبيوتر. قل له الآية كذا، يقول لك في سورة كذا، رقم الآية كذا، في الحزب كذا، من الجزء كذا، في الصفحة كذا، الصفحة اليمنى أو اليسرى، في السطر رقم كذا آية. طفل آخر في مصر على نفس الشاكلة، بل معوق من مصر، معوق ذهنيا، معوق موجود على اليوتيوب، شوفوه، شوف بس المعوق اللي في مصر ده معوق ذهنيا، مع فاقد العقل، ما يعرف شيء في الدنيا إلا القرآن، ما يعرف أي شيء إلا القرآن، يحمل القرآن عن ظهر قلب. يقول له قول لي يا شيخ أحمد قال الله تعالى، قول له بس أي كلمة، يروح يكر الآية ورقم السورة وفين ومش عارف إيه. يجي يسأله أي سؤال خارج القرآن يجاوب بالقرآن، ملوش دعوة، مش فاهم يقول إيه آية، لأن القرآن كلام من؟ كلام الله عز وجل القائل ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. لذا أقول عار على أبناء الإسلام ألا يعوا القرآن في صدورهم، عار. واضح؟ وقد وصفه الله تعالى بأوصاف كثيرة تدل على عظمته وبركته وتأثيره وشموله وأنه حاكم على ما قبله من الكتب. كثرة الأسماء وكثرة الأوصاف دليل عظمة. عندما تتعدد الأسماء بدون أن فلان ده له منزلة، ماشي كده؟ طيب الأوصاف كمان بتدل على عظم المنزلة. فتعالوا نشوف كده بعض أوصاف القرآن وأسمائه. قال الله تعالى قاف والقرآن المجيد. القرآن الإيه؟ المجيد. أدي في سورة قاف الآية رقم 1. وقال الله تعالى ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم. سورة الحجر آية 87. وقال تعالى كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. سورة صاد 29. وقال تعالى وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
فقال تعالى إنه لقرآن كريم، سورة الواقعة. الآية السابقة في سورة الأنعام 155. الآية التي بين أيدينا إنه لقرآن كريم، سورة الواقعة 77. وقال تعالى إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، سورة الإسراء 9. وقال تعالى لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون، الحشر 21. وقال تعالى ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين، وبشرى للمسلمين، سورة النحل 89. والآيات كثيرة جدا جدا تبين بعض صفات القرآن وأسمائه. طيب في السنة المطهرة تعال نقف مع بعض النصوص التي تحدثت عن القرآن وبينت فضله ومنزلته. عن أبي مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها، لا أقول ألف لام ميم حرف، ألف حرف ولام حرف وميم حرف، أو كما قال النبي. والحديث عند الإمام الترمذي والدارمي وغيرهما، وصححه الشيخ الألباني رحمه الله تعالى. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. رواه الإمام مسلم وغيره. أي أن الاجتماع على كلام الله قراءة وتدبرا وتدارسا من أسباب العطاءات الربانية. وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله، وقد تحقق هذا فينا ولله الحمد والمنة. اجتمعنا في بيت من بيوت الله، تحقق أم لا؟ تحقق. بس أهم شيء الصدق والإخلاص في هذا المجلس، صدق النية مع الله، الإخلاص. طيب تحقق فينا الاجتماع. طيب الجماعة دول اجتمعوا ليه؟ يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم. وماذا نصنع نحن الآن؟ نتدارس كتاب ربنا عز وجل فيما بيننا. إذن المجلس تحقق فينا الآن. طيب يا رسول الله ما الذي يترتب على هذا الجمع الطيب في هذا المجلس الطيب؟ قال صلى الله عليه وسلم إلا نزلت عليهم السكينة. وأنا أريد منك بربك أن تنظر إلى هذه المجالس وغيرها وتقيس درجة اطمئنان النفس في تلك المجالس وفي غيرها. شوف الفارق، تجد أن السكينة هنا والاطمئنان هنا والراحة النفسية هنا حيث كلام الله وحيث كلام رسول الله عليه الصلاة وأزكى التسليم. يبقى أول عطاء إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة. المجلس ده يا جماعة كله كده محاط بالرحمة ولله الحمد والمنة. رحمات تصب علينا صبا في مجالس الذكر، هذه المجالس الطيبة التي يحبها الله ويحبها رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. الرحمات تصب علينا صبا، فالسعيد من اغتنم. واضح؟ يبقى الرحمات تتنزل، وده عطاء آخر، وغشيتهم الرحمة. ثالثا وحفتهم الملائكة. يعني الآن يا جماعة ما من موضع حولنا إلا وفيه ملك يذكر الله ويسمع للذكر. والآن نحن نضلل بأجنحة ملائكة الرحمن، والله حتى السماء الدنيا، من فوق رؤوسنا إلى السماء الدنيا. سبحان الله. هذا المكان الآن منارة الآن، يعني هذا المجلس يضيء ما بين الأرض والسماء، لأنه محاط بملائكة الرحمن، والملائكة تحيط وتضلله من رؤوسنا حتى السماء الدنيا كما جاء في النصوص. واضح؟ حديث أنس وفي الصحيح
قال النبي صلى الله عليه وسلم إن لله تعالى ملائكة يطوفون في الطرقات يلتمسون أهل الذكر، فإذا وجدوا قوما يذكرون الله تعالى تنادوا فيما بينهم هلموا إلى حاجاتكم، فيحفونهم بأجنحتهم إلى السماء الدنيا. الآن نحن نجلس تحت ظلال أجنحة ملائكة الرحمن، فيسألهم الرب جل وعلا وهو أعلم سبحانه، وده بيسمى سؤال استنطاق. سؤال إيه؟ استنطاق. يعني إيه؟ عندما قال الله تعالى وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. طيب بيسألهم الآن سؤال استنطاق بقى. هو ده آدم ودي ذريته، وظننتم أنهم سيفسدون وهم جالسين فين؟ في مسجد متوضئون يسمعون كلام الله يتدارسون بينهم، تركوا الدنيا وشهوات الدنيا، تركوا كل شيء من أجل الله. فده اسمه سؤال إيه بقى؟ استنطاق. كيف تركتم عبادي؟ يقولون تركناهم وهم يسبحونك ويحمدونك ويعظمونك. بعدين بنعمل إيه؟ بنذكر الله عز وجل، نوحده، نمجده، نثني عليه، نحمده جل وعلا سبحانه. يقول الرب جل وعلا هو أعلم وهل رأوني؟ يقولون لا يا ربنا ما رأوك. يقول فكيف لو أنهم رأوني؟ يقولون لو أنهم رأوك لكانوا أشد لك تعظيما وتمجيدا وتسبيحا. يقول ماذا يطلبون وهو أعلم؟ يقولون يطلبون رضاك والجنة. هل هناك من الجالسين من له مطلب آخر؟ الإجابة لا، على ما أظن وأحسن. ما جلسنا إلا ابتغاء مرضات الله عز وجل وأن نصل إلى رضوانه جل وعلا. يطلبون رضاك والجنة. يقول ربنا تعالى وهو أعلم وهل رأوها؟ يقولون لا يا ربنا ما رأوها. يقول فكيف لو أنهم رأوها؟ يقولون لو أنهم رأوها لكانوا أشد لها طلبا وأعظم عليها حرصا. ما ننامش الليل، طالب الجنة لا ينام في خدمة الإسلام، في خدمة المسلمين بعد إصلاح النفس وتزكيتها. فطالب الجنة له صفات وله علامات. إن نام الناس هو لا ينام، إن لعب الناس هو لا يلعب، له صفات. طالب الجنة له صفات. يقولون لا يا ربنا ما رأوها. يقول فكيف لو أنهم رأوها؟ يقولون لو أنهم رأوها لكانوا أشد لها طلبا وأعظم عليها حرصا. يقول الله تعالى هو أعلم ومما يتعوذون. جماعة دول خايفين من إيه؟ يتعوذون من سخطك والنار، نسأل الله السلامة منها ومن شرها، اللهم آمين، ومما يقرب إليها، اللهم آمين. يقول الله تعالى وهل رأوها؟ يقولون لا يا ربنا ما رأوها. يقول فكيف لو أنهم رأوها؟ يقولون لو أنهم رأوها لكانوا أشد منها فرارا وأعظم منها مخافة. يقول ربنا جل وعلا يا ملائكة أشهدكم بأني قد غفرت لهم. الله أكبر. فأنت أخي لا تقوم من مجلس العلم إلا وقد غفر الله لك. أشهدكم بأني قد غفرت لهم. يقوم ملك فيقول ربنا فيهم عبدك فلان ليس منهم، إنما جاء لحاجة، له مصلحة. يعني مثلا له 100 يورو عند فلان في المسجد، قالوا فين فلان؟ في المسجد. فراح ياخد ال 100 يورو من المسجد، فجي لقى في درس علم قاعد الزنق يعني. قال لك بقى ما صاحبنا قاعد في الدرس مش هيمشي دلوقتي، فانا كده لازم استناه. طب ما تقعد في وسطهم. فالزنق يا رب فيهم عبدك فلان ليس منهم. يقول الله تعالى يا ملائكتي هم الجلساء لا يشقى جليسهم أبدا. أشهدكم بأني قد غفرت لعبدي. الله أكبر. حتى ده ما دام جلس في وسط الصالحين دول لا يحرم. مش أنت عندك كده قاعدة تقول لك من جاور السعيد
يسعد. من جاور السعيد إيه؟ يسعد. وده اللي ترجمه حديث النبي عليه الصلاة وأزكى التسليم. في الصحيح قال النبي عليه الصلاة وأزكى التسليم: مثل الجليس الصالح والجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير، فحامل المسك إما أن يحذيك وإما أن تبتاع منه وإما أن تجد منه ريحا طيبة، ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك وإما أن تجد منه ريحا خبيثة، أو كما قال النبي. شوف التشبيه الجميل قوي. بيقول لك إن الجليس الصالح بالضبط يشبه ببائع العطور، اللي هو حامل المسك. يعني بائع إيه؟ بائع العطور، الطيب. لما أنت تروح كده تجلس جنب واحد بياع عطور، يا إما إن أنت يعجبك نوع من العطر فتشتري، صح؟ أو إن هو يشوفك كده راجل صالح ملتزم وزي الفل كده، يروح مديك هو زجاجة عطر هدية من العينات اللي عنده، يقول لك خد يا عم الشيخ بسم الله، يحذيك يعني يهديك. أو أنت تبتاع يعني تشتري. طب لا اشتريت ولا هو اداني هدية، أقل حاجة أشم إيه؟ ريحة العطر الطيب، لأن أنا مجالس راجل طيب، فهتشم ريحة إيه؟ العطر، بخلاف الجليس السيء اللي هو بتاع الغيبة والنميمة والسب والطعن والتجريح والمش عارف ولف سجارة ولف كذا واعمل لك أو قاعد على القهوة أو في الاشطاط. أنت عارف بقى الكلام اللي أنت عارفه ده، مش لازم نقلب المواجع يعني. لما تروح تقعد جنبه بيشبهوا النبي بمين؟ بنافخ الكير. عارفين في آلة اسمها الكير عند الحداد، بتعمل نار وتطلع شرر كده عشان الحديد. حد عارفها من كبار السن يعرفوها. يقعد يشد كده تك تك وتطلع نار ودخان وقرف، ماشي كده. فاللي يقف جنب الكير بيحصل له ايه؟ اما ان شظيه نار تطير تولع هدومه، او اقل حاجه يشم ريحه ايه؟ الدخان، العفن والنتن. فسبحان الله كذلك الجليس الصالح والجليس السوء. الصالح اكنك جنب واحد بتاع عطور، والتاني اكنك جنب واحد بتاع ايه؟ عفره ودخان ونار. فسبحان الله لما تيجي تجلس مع اهل العلم ومع الناس الصالحين، واحد اما تستفيد من علمهم او تستشيرهم في امر معين يشيروا عليك بالكتاب والسنه، او مش لا هيفيدوك بعلم ولا انت محتاج لمشوره. جلوسك جنبهم نفسه رحمه. ازاي؟ على الاقل مش هتسمع منهم غيبه ولا نميمه ولا بيتكلم عن ده ولا بيسب في ده. يبقى حتى الجلسه نفسها كلها خير، بخلاف بقى ايه؟ الناحيه الثانيه. نعوذ بالله منها. قولوا امين. اذا المجالس دي يا جماعه لابد ان نحرص عليه. وبعدين عايز اقول لك حاجه مهمه قوي. الا تعلم انك في مجلس العلم تصور وتصورك الملائكه؟ المجلس ده بيتصور يا جماعه تصوير الهي. سبحان الله. المجلس ده مسجل بصوركم. تخيل بقى ان انت مصور عند ربك عز وجل. الله اكبر. بصورتك، معروف انت مين، والملائكه عارفينك وعارفين اسمك، وحتى لما بتغيب يوم في مجلس العلم بيسالوا عنك. فين فلان؟ لعله ان يكون مريضا فيذهب لعيادتك. الله اكبر. ايه ده يا جماعه؟ شوف التكريم وأنت في طاعة ربك. فالشاهد إن مجالس العلم من الأهمية بمكان. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا حسد إلا في اثنتين، رجل أتاه الله الكتاب وقام به آناء الليل، ورجل أعطاه الله مالا فهو ينفق به آناء الليل والنهار. رواه البخاري ومسلم. الله أكبر. يعني إيه يا جماعة الكلام الحلو ده؟ بيقول لك إن إحنا عندنا نوع من الحسد اسمه الغبطة، وده حسد محمود طيب جميل جدا. أنت مطالب به إنك تحسد في المجال ده في مجالين. رجل آتاه الله الكتاب يعني القرآن، رجل من أهل العلم عنده علم وبيعمل به، عنده القرآن وبيعمل به، فأنت تتمنى تكون زيه. ده اسمها الغبطة أو الحسد المحمود. الغبطة أو الحسد الإيه؟ المحمود. الصنف الآخر رجل أعطاه الله المال، ربنا موسع عليه ماديا،
فبيستخدم ماله فين؟ في طاعة الله، ينفق في الخير أو بالخير متعددة، ولله الحمد منا أوجه الخير كثيرة جدا، كثيرة جدا. يعني لسه الأسبوع الماضي بنذكر إخواننا وأحبابنا إن طالب علم عندنا في المسجد محتاج لابتوب، الحمد لله جبنا له لابتوب اليوم، من الأخفياء الأتقياء الموجودون بيننا الآن. كثير من الأخفياء الأتقياء يعملون سرا، فنسأل الله تعالى أن يبارك لهم في أموالهم وفي أولادهم وفي أولادهم، وأن يبارك في أعمارهم، اللهم آمين. فأوجه الخير كثيرا، والسعيد من اغتنم. أمثال هؤلاء يغبطوا، أتمنى أكون زيهم. واضح؟ فأنت مطالب في أعمال الخير إن أنت تتنافس، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. الحديث رواه البخاري ومسلم. كذلك عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه، أو كما قال النبي. الحديث رواه الإمام مسلم. القرآن يا جماعة لازم يكون لك علاقة مع القرآن، علاقة قوية قوي. اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه، يشفع لك يوم القيامة. واضح؟ وعن البراء رضي الله تعالى عنه قال: كان رجل يقرأ سورة الكهف وعنده فرس مربوط بشقنين، فتغشته سحابة فجعلت تدنو وتدور، وجعل فرسه ينفر منها، فلما أصبح أتى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له، فقال: تلك السكينة تنزلت للقرآن، أو كما قال النبي. حديث عند البخاري ومسلم. ده صحابي كان في ليلة بيقرأ سورة الكهف، والفرس بتاعه مربوط جنب الدار بتاعته، وهو بيقرأ سورة الكهف إيه اللي حصل؟ كل ما يقرأ يعني نور من السماء يتنزل، عمال يدنو من الفرس زي السحابة كده. كل ما يقرب، كل ما يقرأ النور ده يدنو يقرب، يعني الفرس يقعد ينفر ويعلي صوته خايف من اللي نازل ده، السكينة نازلة، فعمال زي ما انتم عارفين يخبط. الصحابي يسكت شوية، الفرس يسكت، يقرأ تنزل، فخاف على الفرس بتاعه. لما جه كده الصباح راح يقول الكلام ده للنبي، فقال النبي: تلك السكينة تنزلت لقراءة القرآن. الله أكبر. أي أنك وأنت تقرأ القرآن تتنزل السكينة. هذا الجماعة يقول لك: أنا بخاف بالليل من الغرفة أو من الشقة أو مش عارف. لما تقرأ القرآن اقرأ، توضأ واقرأ بإخلاص ويقين، السكينة تنزل والرحمة والملائكة، فيفر الشياطين، فيفر الشياطين. وعن النواس بن سمعان رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يؤتى يوم القيامة بالقرآن وأهله الذين كانوا يعملون به. خلي بالك من الدقة دي، الذين كانوا يعملون به. نسأل الله تعالى أن نكون من العاملين بالقرآن، اللهم آمين، لا مجرد القارئين. يؤتى يوم القيامة بالقرآن وأهله الذين كانوا يعملون به في الدنيا، تقدمه سورة البقرة وآل عمران تحجان عن صاحبهما، أو كما قال النبي. رواه الإمام مسلم. يعني أهل القرآن يوم القيامة يقول كده قدام منهم سورة البقرة وسورة آل عمران، محاميان يدافعان عن صاحبهما. الله أكبر. ولذلك من أسماء البقرة وآل عمران الزهروان. خلي بالك أو اهتم بالقرآن، الله يبارك فيك. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه كان يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أذن الله لشيء ما أذن لنبي يتغنى بالقرآن. رواه البخاري ومسلم. إيه معنى أذن؟ أي استمع، أي ما استمع الله عز وجل لأحد مثلما يستمع لنبي يتغنى بالقرآن. الله أكبر، الله أكبر. عشان تعرف منزلة القرآن، كلام الله تعالى. وعن معاوية رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج على حلقة من أصحابه فقال:
ما يجلسكم؟ فقالوا جلسنا نذكر الله تعالى ونحمده على ما هدانا للإسلام ومن علينا به. فقال صلى الله عليه وسلم: أتاني جبريل عليه السلام فأخبرني أن الله تعالى يباهي بكم الملائكة، أو كما قال النبي. مجموعة من الصحابة جالسين يذكرون الله، النبي خرج عليه: انتوا إيه قاعدين كده ليه؟ قالوا: بنذكر الله وبنحمده على نعمة الإسلام وعلى ما من به علينا، أي من سنة النبي وبعثة النبي. فماذا قال النبي؟ قال: جاءني جبريل فأخبرني أن الله تعالى يباهي بكم الملائكة. الله أكبر، أي أنتم الآن والله إخوتان الله جل وعلا يباهي بكم الملائكة. تخيل بقى الآن ويباهى بك أمام جبريل الملك المقرب وميكائيل وإسرافيل، يعني منزلة عظيمة جدا. فانتبه لهذه الحقائق الإيمانية. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تجعلوا بيوتكم مقابر، إن الشيطان ينفر من البيت الذي يقرأ فيه أو تقرأ فيه سورة البقرة، أو كما قال النبي. رواه الإمام مسلم. الإمام الشافعي رحمه الله تعالى مع هذا النص استنبط منه عدم جواز قراءة القرآن عند القبور. شوف الاستنباط الإيماني الجميل قوي بقى. النبي يقول: لا تجعلوا بيوتكم مقابر، فإن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة. يبقى البيت اللي ما بيقرأش فيه القرآن يبقى شكله إيه؟ مقبرة. واضح كده؟ فعشان يقول لك اقرأ القرآن في البيت عشان ما يبقاش إيه؟ مقبرة. يبقى المقبرة ما يقرأش فيها إيه؟ القرآن. شوف الاستنباط الجميل من النص. رحم الله الشافعي. وعن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. حديث رواه البخاري وغيره. خيركم، ودي تعلمنا احنا أدب معين، إن أي أحد من أهل القرآن يعلم الناس القرآن هو خير الناس، فلا بد أن نتعامل معه على أنه خيرنا كما أخبر النبي. الفهم للسنة بقى يجي منين الأدب؟ من فهم السنة، أن معلم الناس الخير هم خير الناس، فلا بد أن يكونوا عندنا هم خير الناس، لأن هذه منزلتهم عند ربهم. خيركم من يا رسول الله؟ من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال النبي. يبقى ده خير الناس، فلا بد أن يعامل على أنه إيه؟ على أنه إيه؟ خير الناس صلى الله عليه وسلم. طبعا أول من علمنا القرآن هو رسولنا صلى الله عليه وسلم، فهو خير الناس. ثم جاء من بعد رسولنا أصحاب نبينا، فهم أيضا من خير الناس. ثم جاء من بعد الصحابة التابعون وتابعوا التابعون وفقهاء الأربعة وعلماء الأمة والدعاة إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها، فهم خير الناس. اللهم اجعلنا من هؤلاء يا رب. هذه نصوص في السنة، والنصوص كثيرة جدا، اكتفيت بهذه النصوص العشرة لبيان منزلة القرآن. طيب تعالوا المسألة اللي بعد كده، أول ما نزل من القرآن. عرفنا القرآن في اللغة وفي الشرع وعرفنا منزلة القرآن. تعال بقى نعرف أول ما نزل من القرآن. أول ما نزل من القرآن على وجه الإطلاق قطعا الآيات الخمس الأولى من سورة العلق، وهي قول الله تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. ثم فطر الوحي مدة. فطر يعني انقطع الوحي، قيل قرابة شهر. فكان النبي عليه الصلاة وأزكى التسليم
يعني حائرا صلى الله عليه وسلم. قيل أنه كان يمشي الطرقات ويتطلع إلى السماء صلى الله عليه وسلم، إلى أن نزل قول الله تعالى: يا أيها المدثر. ولما رجع من الغار صلى الله عليه وسلم بعد أن رأى جبريل وسمع منه الآيات الأولى من سورة العلق، نزل فزعا مضطربا إلى بيته إلى خديجة: دثروني دثروني. فجت بعد كده نزل سورة إيه؟ المدثر. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. ففي الصحيحين عن عائشة رضي الله تعالى عنها في بدء الوحي قالت: حتى جاءه الحق وهو في غار حراء فجاءه الملك فقال: اقرأ. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما أنا بقارئ، يعني لست أعرف القراءة صلى الله عليه وسلم. فذكر الحديث وفيه ثم قال: اقرأ باسم ربك الذي خلق إلى قوله: علم الإنسان ما لم يعلم. وفيهما أيضا أي في الصحيحين عن جابر رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وهو يحدث عن فترة الوحي أي انقطاع الوحي قال: بينما أنا أمشي إذ سمعت صوتا من السماء. فذكر الحديث وفيه فأنزل الله تعالى: يا أيها المدثر قم فأنذر إلى قوله تعالى: والرجز فاهجر في سورة المدثر. وأيضا في فترة الوحي نزلت سورة الضحى، عندما تطلع النبي كثيرا بعد فترة الوحي الذي حدث أنه رأى جبريل بين السماء والأرض على كرسي، ونزل بسورة الضحى: والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. السورة لأن كفار مكة قالوا إن رب محمد قلاه، يعني قلاه يعني تركه، فنزلت السورة: والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قال. مش ممكن يتركها سبحانه جل وعلا. ففترة الوحي كانت لحكمة، وبدأت مراحل التربية، فنزلت المدثر وبها كانت الرسالة، وبإقرأ كانت النبوة، لأن محمدا صلى الله عليه وسلم نبي رسول. النبوة بدأت بقول الله تعالى: اقرأ، والرسالة بدأت بقول الله تعالى: قم فأنذر في سورة المدثر. وهناك نصوص كثيرة يذكر فيها أول ما نزل من القرآن كذا، والمراد أول ما نزل باعتبار شيء فتكون أولية مقيدة، مثل حديث جابر رضي الله تعالى عنه في الصحيحين أيضا أن أبا سلمة بن عبد الرحمن رضي الله عنه سأله: أي القرآن أنزل أول؟ قال جابر: يا أيها المدثر. قال أبو سلمة: أنبئت أنه اقرأ باسم ربك الذي خلق. فقال جابر: لا أخبرك إلا بما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: جاورت في حراء. جاورت يعني اعتكفت، المجاورة في اللغة يعني الاعتكاف. جاورت في حراء فلما قضيت جواري هبطت، نزلت يعني. فذكر الحديث وفيه: فأتيت خديجة فقلت: دثروني وصبوا علي ماء باردا وأنزل علي يا أيها المدثر إلى قولي: والرجز فاهجر. فهذه الأولية التي ذكرها جابر رضي الله عنه في حديثه باعتبار أول ما نزل بعد فترة الوحي، بعد انقطاع الوحي، ده كان أول ما نزل: يا أيها المدثر.
في شأن الرسالة، لأن ما نزل من سورة اقرأ ثبتت به النبوة، وما نزل من سورة المدثر ثبتت به الرسالة في قوله كن فأنذر سورة المدثر. ولهذا قال أهل العلم إن النبي صلى الله عليه وسلم نبئ بإقرأ وأرسل بالمدثر. واضح؟ إذن حديث جابر يدل على أن هذا أول ما نزل في الرسالة، مش في النبوة. إنما في النبوة اقرأ، إنما عندما نزلت المدثر ده كان بداية إيه؟ الرسالة. فالأولية هنا مقيدة بفترة الرسالة وبانقطاع الوحي. بهذا القدر إخوة الإيمان والإسلام أكتفي، فإن قدر البقاء وكان اللقاء نبدأ نتعرف على أنواع نزول القرآن. مهم جدا لطالب العلم والراغب في تعلم التفسير قبل أن يبدأ في التفسير أن يكون على علم بأسباب النزول، لأن القرآن له أسباب نزول. في نوع يسمى السببي، وفي نوع يسمى الابتدائي. ده محتاج تفصيل، محتاج بيان. فإن شاء الله تعالى إن قدر البقاء وكان اللقاء نبدأ نتعرف على أنواع نزول القرآن، ونتعرف على القرآن المكي والقرآن المدني وخصائص القرآن المكي وخصائص القرآن المدني. هذا إن شاء الله في يوم الاثنين القادم إن قدر بقاء وكان اللقاء. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. جزاكم الله خيرا على حسن الاستماع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.